ساعة والله، ساعة في حد. شبيك لبيك عبدك اذا مخ مرة انت مالك مالك يا زلمة، قرفتني بحياتي. كل مرة بتحج بتطلع لي انت نفس البنات. شو بدك؟ طلع هالمرة امنية وحده، حل عني. شو بدك؟ امنية وحده. حررنا اراضينا المسروقه. شو هاي؟ حررنا اراضينا المسروقه. تملكش يا سلام، مالك يا زلمة؟ انا مالي مال اسرائيل ومال امريكا، انا مالي. شو مالك؟ شكلك حلو. ما مالي. تتجوزني؟ شو؟ تتجوزني؟ اتجوزك؟ انت قلت لي فلسطين ولا العراق احرر؟ ايش يا عن ابو اللي دي، حتى على ابو اللي دي يطلع لي من وراها بين عن ابوك. روح. هذا حرر فلسطين وغزة.